ليه في قصة سيدنا يوسف ليه ربنا وراله النهاية بس ما ورالوش الطريق؟ سيدنا يوسف لما حكى الرؤيا لأبوه سيدنا يعقوب قال له إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. ما أحلمش بحاجة تاني، أنا قاعد وشفت إن في 11 كوكب والشمس والقمر ساجدين ليا. أنا هكون فين؟ معرفش. أنا وصلت للمكان ده إزاي؟ معرفش. ما كانش ينفع سيدنا يوسف يشوف الحاجات اللي هتحصل فيه عشان يوصل للمكان ده، لأنه كده كانت هتجيله رهبة. أنا مش بقول إن إحنا زي الأنبياء، بس ربنا جاب القصص دي في القرآن عشان نتعلم منها. فلازم تكون عارف إن من حكمة ربنا والخير لك أصلا إنك تشوف النهاية بس اللي تسعى ليها وتمشي ناحيتها، وما تشوفش الطريق ولا تشوف عقبات الطريق. لأنك لو شفت العقبات اللي هتعدي عليها قبل ما توصل لحلمك هتقول مش عايز الحلم ده. مهما حاول معاك ومهما أي حد يحاول معاك، يا ابني ده أنت هتوصل تبقى في المكان اللي أنت نفسك فيها وتحقق الهدف اللي بتتمناه، بس يا دوب هتعدي كم عقبة كده. لا، ده عقبات، دي بلاوي سودة. عقبات ايه؟